السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى بنات في الدنيا؟ عاملين ايه؟ معاكم ريهام ابو زيد من قناة وصفات كراميلا. ولما تكوني زهقانة ومش عايزة تعملي اكل ومش عايزة تقفي كتير في المطبخ، هنعمل مع بعض اسرع اكل على اليوتيوب، واوام اوام هتبص تلاقي نفسك خلصتي الوجبة وبمنتهى السهولة وفي منتهى السرعة. أما عن الحلقة الجاية إن شاء الله هنتعلم مع بعض نعمل الآيس كريم ب3 نكهات. يلا بينا نرجع لوصفتنا ونشوف مكوناتنا إيه. معايا نص كيلو من المكرونة وأنا اخترتها شكل حلزوني كده تغيير، ومعايا كمان 5 طماطميات متوسطين متخرطين، ومعايا 2 ثمرة من الفلفل، وكمان 3 فصوص من الثوم المتقطع. معايا بصلاية كبيرة مفرومة، ومعايا طماطم صلصة طماطم، ومعايا الكاتشب. بالنسبة للتوابل بتاعتنا ان شاء الله كلها هكتبها لك وهسيبها لك في صندوق الوصف. تمام. معايا فلفل، ومعايا ملح، ومعايا شطة، ومعايا مكعب مرق، ومعايا كمان ال7 بهارات، ومعايا كمون، ومعايا كزبرة ناشفة. نبدأ يلا الوصفة. في حلة فيها مية، وكمان بحط فيها حوالي معلقتين من الخل. الخل في المية اللي بتغلي في الحلة الألمونيا ما بتخليش الحلة لونها يتغير. تمام. وبعدين بنزل عليها ب3 معالق من الزيت، ونص معلقة كبيرة زي ما انت شفتيني كده من الملح. وببدأ انزل اول ما بتغلي بالمكرونة، بديها بس تقليبه في اول ما بسقطها كده في الحل، تقليبه محترمه كده، وبسيبها مع نفسها ومش بغطيها خالص. يا جماعه المكرونه لما بتتغطى بتفور وبتبهدل لنا الدنيا، فاحنا مش بنغطيها وبنسيبها من 6 ل 8 دقايق بالظبط، مش اكتر. احنا مش عايزينها مهريه، احنا عايزينها مستويه سوا معقول. يلا نعمل الصلصه بتاعتنا، ودي سر الطعم بقى بتاع المكرونه اللي بالصلصه بتاعتنا. بنضرب كل المكونات اللي انت شفتيها اللي هي الطماطم والفلفل والثوم المتقطع، بنضربهم كويس جدا في الخلاط. وفي حله صغنطوطه كده على البوتاجاز فيها حوالي معلقتين من الزيت، مش السمنه، الزيت يا جماعه. بنزل بالبصلايه بتاعتي وببدا اقلبها كويس جدا لحد ما تبدا تدبل وتبدا تاخد شويه لون اصفر بسيط خالص. تمام. انا مش بحب البصلايه بتاعه المكرونه تبقى ليها لون، ولا ان هي ما تبقاش خالص وتبقى شفافه خالص، لا انا بديها برضو علشان تطلع النكهه بتاعتها. تمام. ونبدا يعني ندوقها كده واحنا بناكل المكرونه. اول ما بتبدا بس لونها يتغير زي ما انت شفتيني، بنزل على طول بمكعب المرق. مكعب المرق ضروري جدا انه يتقلب مع البصلايه علشان يدوب خالص خالص، واتاكد انه كله داب مفيش منه اي كتله موجوده. اول بس ما بحس انه داب، وعلى طول الكلام ده ما بياخدش دقيقه على النار، لان هو اول ما بيشم النار بيسيح على طول. تمام. بنزل على طول بمعلقتين من معجون الصلصه، وبرده بديله تقلبتين الاول، وبعد كده بنزل بمعلقه كبيره من الكاتشب، معلقه محترمه كده من الكاتشب العادي جدا اللي هو بتاع البيتزا اللي بيبقى في السوبر ماركت. تمام. ببدأ اقلب كل الكلام ده، ومهم جدا انه الكلام ده يتشوح على النار الاول. تمام. وبعدين بنزل بالعصير اللي احنا عملناه في الخلاط، عصير الطماطم. تمام. بقلبهم بقى كده كويس جدا، ولسه انا ما نزلتش التوابل ومش هتبلها دلوقتي. الصلصه لما بتتبل قبل ما بتغلي واول ما بتتحط كده لونها بيفتحها وما بيبقاش حلو. بغطيها وبسيبها مع نفسها. في حلة تانية اصغر شوية حطيت شوية مية برضو، وبرضو معلقة خل صغيرة، وكمان بدأت انزل بالبطاطس عشان انا هحمر بطاطس وهعمل جنب المكرونة البطاطس المحمر. تمام. بتبدأي بحط شوية ملح، وبرضو بنزل البطاطس بتاعتي. تمام. بعد ما خرطتها وغسلتها كويس جدا. الحركة دي يا جماعة قبل ما بتحمريها بتدي للبطاطساية غلوة. الحاجة دي بتخليها طرية جدا جدا من جوه، وبتقرمش معاكي من بره، وكمان ما بتشربش زيت كتير. تمام. اتأكدت كده ان الصلصة غليت. تمام. خدت غلوتين كده حلوين. ببدأ بقى اتبلها وانزل بكل التوابل بتاعتي. اتفقنا مع بعض ان انا ان شاء الله هسيبها لك كلها في صندوق الوصف اول ما اخلص الفيديو. جنب عنوان الفيديو فيه سهم صغير، حضرتك تقدري تدوسي عليه هتلاقي كل المقادير ان شاء الله بالتفصيل. اول ما بتغلي البطاطس انا مش بهريها خالص، انا بديها بس غلوة واحدة. تمام. اول ما بتغلي، وعلى فكرة انا سقطت البطاطس والمية كانت باردة ما كانتش سخنة.
تمام. والبطاطس وهي الميه وهي بارده، انا نزلت بالبطاطس على طول. غليت الميه خلاص انا بصفيها كويس في المصفى بتاعتي علشان لما اجي احطها في الزيت ما تطشطش بقى وتبهدل الدنيا. بطمن بس على الصلصه زي ما انتي شفتيني كده، بديها تقليبه علشان ما تلزقش. وعلى الناحيه التانية ببدأ احمر البطاطس. البطاطس من اكتر الحاجات اللي بيبان فيها الزيت. يعني ايه؟ يعني الزيت لو في اي شوائب من اي تحمير اي حاجة بتبان فيها. فاحسن حاجة عشان البطاطس تطلع ذهبية كده ومنورة زي ما اتفقنا، يبقى الطاسة نظيفة، الزيت نظيف، ويا ريت يبقى اول استعمال ليه. خلاص، لان انا دلوقتي بعد ما هشيله هبدأ انزل بالبانيه. وان شاء الله كمان هسيبلك لينك البانيه في صندوق الوصف بعد المقادير ان شاء الله. اول ما بتتحمر بس كده وبتبدأ تتشمع من بره، انا مش عايزة اديها لون جامد علشان ما تنشفش وتفضل طرية وجميلة تمام من جوه وكمان مقرمشة من بره. ببدأ اشيلها على ورق المناديل بتاع المطبخ، وبكده الصلصة بتاعتي استوت وبقت زي الفل. بصي نشفت ازاي لما حطيتها، ما نزلتش اي ميه ولا ما سردتش اي ميه. كده يبقى انا ضمنت ان المكرونه بتاعتي مش هتبقى صيصه، وهتبقى جميله جدا، وهتبقى كمان ليها طعم حلو قوي، ولونها كمان خطير جدا، احسن من بتاعه المحلات والمطاعم بمراحل. كفايه ان انتي اللي عامله كل حاجه بايديكي مضمونه ونظيفه. قلبتها كويس جدا مع المكرونه، مش بقلبها كتير علشان ما تتكسرش معايا. وبكده يبقى عندك احلى اكله واسرع غدوه عملتيها على اليوتيوب. لو عجبك الفيديو ما تنسينيش في اللايك والشير والاشتراك.